المقاومة الأوكرانية الشرسة تدهش العالم. منذ انطلق غزو جيش بوتين الروسي لهذه البلاد، وجد الأوكراني نفسه وحيداً أمام دب يريد سحقه، بعد أن قالت أمريكا وأوروبا لرئيس أوكرانيا: اذهب أنت وجيشك فقاتل الدب، إنا نحن هنا قاعدون، نسلح ونشجب ونعاقب ثم نصفق ونستنكر. فما كان من الجيش الأوكراني إلا أن خاض معارك فاقت توقعات الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، وخالفت ما وعده به جنرالاته. فبحسب الاستخبارات الأمريكية سقط آلاف القتلى من جيشي روسيا وأوكرانيا، بينما تؤكد كييف أن جيشها أسقط نحو 12,000 قتيل روسي بعد أسبوعين من بدء غزو كان يأمله بوتين سرياً ضارباً يؤدي لسقوط كييف بعد أيام قليلة من مباشرة القوات الروسية غزو أوكرانيا. لكن لم يحدث شيء من هذا القبيل، حيث أثبتت أوكرانيا أنه من الصعب كسر إرادتها. كما يبدو أن العقوبات وجهت ضربة قاسمة للاقتصاد الروسي، وحتى الصين صديقة بوتين الكبرى يبدو أنها قلقة من أن ينقلب الغضب الغربي المتصاعد يوما ما عليها، وأن يلحق بالاقتصاد الصيني ضرر كبير. فها هي الصين تنأى بنفسها رويدا، ولم يبقى إلا أن تقول لحليفها الروسي: هذه يداك أوكتا الحرب وفوك نفخ أوارها. وعلى النقيض وجد حلف شمال الأطلسي فرصة لتعزيز صفوفه بانضمام فنلندا والسويد إلى الحلف لضمان حماية أمنهما، بعد أن شن بوتين هذه الحرب لأجل منع أوكرانيا من الانضمام إلى الناتو. والآن النتيجة أن بوتين ربما سيصبح بجوار المزيد من أعضاء الناتو على حدوده الشمالية الغربية. ورغم هذه النكسات الكبيرة لبوتين جراء حساباته الخاطئة، لكن ربما ما زلنا بالمراحل الأولى لما يمكن أن تكون حرباً أكثر دموية واتساعاً، خاصة وأن الزعيم الروسي لطالما رفض التراجع عن موقفه، ما يعني أنه قد يلجأ إلى استخدام المزيد من القوة ضد أوكرانيا بعد أن أساء تقدير قوة المقاومة الأوكرانية. فبحسب الاستخبارات الأمريكية بوتين غاضب، وسيحاول تعويض مشاكل سوء التخطيط التي شابت العملية العسكرية الروسية عبر محاولة سحق الجيش الأوكراني دون اعتبار للضحايا المدنيين. إلا أن المعطيات على أرض المعركة تشير إلى أن روسيا قد لا تستطيع إكمال سعيها للسيطرة على أوكرانيا بأكملها، لأن الاستيلاء العسكري الكامل يتطلب موارد عسكرية أكثر مما نشرته روسيا حالياً. فما هي سيناريوهات الحرب المتبقية أمام بوتين؟ وكيف يمكن أن تنتهي هذه الحرب؟ بوتين على ركام كييف. تشير كثير من توقعات مراكز الدراسات إلى أن بوتين لن يتوقف، وأن روسيا ستصاعد من عملياتها العسكرية، ما يعني تكثيف القصف المدفعي والصاروخي على مدن أوكرانيا، مع زيادة الغارات المدمرة التي شنتها القوات الجوية الروسية، إضافة إلى شن هجمات سيبرانية على المؤسسات الأوكرانية الرئيسية وقطع الاتصالات وموارد الطاقة عن كل أوكرانيا، وحصار المدن ودكها حتى لو أدى هذا لمقتل آلاف المدنيين. حينها لن تنفع أي مقاومة شرسة، بل يرجح أن تسقط كييف خلال أيام، ما سيؤدي إما لاغتيال الرئيس زيلينسكي أو أسره، مع بقاء احتمال فراره قائما خارج البلاد لتشكيل حكومة في المنفى، فيما سيأمر بوتين بتشكيل حكومة أوكرانية موالية له، وتنضم أوكرانيا إلى بيلاروسيا كدولة زبونة لموسكو، قبل أن يعلن رئيس روسيا النصر ويسحب بعض قواته تاركا ما يكفي منها للسيطرة على الأوضاع. لكن أي حكومة موالية لروسيا ستكون هزيلة ومعرضة للتمرد الشعبي عليها، ما سيقود إلى حالة من عدم الاستقرار تنذر بثورة داخل أوكرانيا بأي لحظة. حرب باقية وتتمدد. من بين السيناريوهات المتوقعة لغزو روسيا لأوكرانيا
أن يتطور هذا النزاع إلى حرب طويلة الأمد، خاصة إذا وجد جيش بوتين نفسه غارقا حتى أذنيه بوحل أوكرانيا جراء تحطم معنويات الجنود الذين دخلوا حربا اعتقدوها نزهة، لكنهم واجهوا جيشا قويا منظما مسلحا بمعدات وأسلحة أمريكية وأوروبية بين الأكثر فتكا بالعالم. كما اكتشف جنود بوتين فشل قيادات الجيش الروسي في إدارة رحى المعارك، ما قد يؤخر كثيرا سيطرة القوات الروسية على المدن الكبيرة مثل كييف، خاصة وأن الجيش الأوكراني تجهز لحرب شوارع طويلة الأمد، وبدأ يدافع عن أي مدينة يدخلها الجيش الروسي من شارع لشارع، ما قد يدفع الجيش الروسي لتنفيذ حصار طويل الأمد على المدن سيخلف كارثة إنسانية ربما تعيد إلى الأذهان الحرب الوحشية الطويلة التي شنتها روسيا في التسعينيات للسيطرة وتدمير غروزني عاصمة الشيشان. لكن هذا السيناريو قد يشهد بعض التعديلات التكتيكية مع عدم استطاعة موسكو توفير العدد الكافي من القوات لفرض وجودها في بلاد شاسعة مثل أوكرانيا، التي ستتحول دفاعاتها إلى فرق تمرد فاعلة مسلحة من الولايات المتحدة وكل أوروبا الغربية، إضافة إلى العزيمة التي سيكتسبها جيش أوكرانيا جراء دعم السكان. وإلى ذلك الحين قد تتغير القيادة السياسية في موسكو بعد سنوات قبل أن يتخذ الرئيس الجديد قراراً بالانسحاب من أوكرانيا، ليخرج الجيش الروسي مدحوراً منهكاً في سيناريو مماثل لما حدث لها في 1989 في أفغانستان بعد 10 سنوات من القتال ضد المتمردين الإسلاميين. الحرب العالمية الثالثة. في حال استتبت الأمور لجيش بوتين في أوكرانيا، فإن طموح القيصر قد يذهب به للسعي صوب استعادة أجزاء من الاتحاد السوفيتي، فيرسل قواته لتواصل زحفها نحو دول مثل مولدوفا وجورجيا. حينها ربما سيعلن بوتين أن العقوبات التي ستصبح غير محمولة بالنسبة لروسيا، إضافة إلى استمرار إمداد الغرب أوكرانيا بالأسلحة، عدوان يتطلب الرد. وبالفعل هناك محللون عسكريون الآن يتوقعون أن بوتين ما أن يفرغ من أوكرانيا ومولدوفا وجورجيا سيرسل قواته إلى دول البلطيق الأعضاء بحلف الناتو مثل ليتوانيا، بهدف فتح ممر أرضي إلى الجيب الروسي الخارجي الساحلي كالينينغراد، ما سيجعل احتمال اندلاع حرب عالمية ثالثة أكبر من أي وقت مضى، إذ تنص المادة الخامسة من ميثاق التكتل العسكري لحلف الناتو على أن أي اعتداء على عضو واحد في الحلف هو اعتداء على جميع الأعضاء، إلا أن بوتين بحسب المحللين قد يجازف بذلك إذا رأى أنه السبيل الوحيد الذي يضمن له البقاء في السلطة، حتى أن البعض ذهب لأكثر من ذلك عند الحديث عن أن بوتين لم يضع الأسلحة النووية في أعلى درجات الاستعداد فقط للتخويف، بل للتذكير بأن العقيدة الروسية تسمح بالاستعمال التكتيكي للنووي في المعارك. السيناريو الوردي. رغم ويلات الحرب التي تقاسيها كل أوكرانيا والتبعات المدمرة التي بدأت تظهر على كل العالم، إلا أن هناك سيناريو ما زال موجوداً ويمكن وصفه بالسيناريو الوردي مقارنة بباقي السيناريوهات التي يتقطر الدمار والقتل منها، إذ إن بدء الحوار بين المدافع والصواريخ والدبابات والطائرات لا ينفي تواصل حوارات أخرى في محاولة للوصول إلى حلول دبلوماسية، خاصة وأن رئيس أوكرانيا دعا بوتين بالفعل لبدء حوار ينهي الحرب، كما أن الأمم المتحدة ما زالت تؤكد أن طريق الحوار يبقى مفتوحا، فيما تعاهدت فرنسا وألمانيا والصين على العمل معا لوقف الحرب. كما أن المسؤولين الروس والأوكرانيين أحدثوا مفاجأة عندما التقوا لإجراء محادثات على الحدود مع بيلاروسيا، بينما تواصل أمريكا الضغط عبر عقوبات غير مسبوقة على روسيا قد تجعل بوتين يفكر فعلا بقبول احتمال التفاوض على وقف إطلاق النار، شريطة أن يكون الغرب على استعداد لتقديم مخرج لبوتين يحفظ ماء وجهه.
خاصة إذا ما استمر الصمود الأوكراني وتواصل تساقط القتلى الروس، ما سيعزز موقف المعارضة الروسية مع وصول المزيد من جثامين الروس، لتصبح الحرب حينها مجازفة حقيقية لبوتين وتهديدا لسلطته. وفي المقابل، مع مشاهدة الأوكرانيين التدمير المتواصل لبلادهم، قد يقبلون ببعض التنازلات لوقف الحرب حتى لو لم ترضى عنها واشنطن، التي يبدو أنها لحد اللحظة المستفيد الأكبر من كل ما يحدث. وأنت برأيك، هل سيبقى بوتين عند كلمته عندما قال بداية العملية العسكرية نحن مستعدون لأي نتيجة كانت، ما يعني أنه قد يوصل العالم لحرب عالمية ثالثة، أم أنه سيتراجع ويرضخ أمام العقوبات والعزلة الدولية الكبيرة؟